آخر فقرة معانا النهاردة بنتكلم عن موضوع مهم جدا، وبنتكلم عن الحقيقة مسابقة نظمها الاتحاد الأوروبي في مصر لأفضل صور فوتوغرافية جسدت اللحظات الحقيقية ل 25 يناير، طبعا لثورة 25 يناير. والحقيقة اللي فاز بالمركز الأول في المسابقة دي كان أستاذ محمد عبد الرحمن، فاز بالجائزة الأولى. وطبعا في مسابقة مصر جديدة للتصوير الفوتوغرافي اللي قام بتنظيمها وفد الاتحاد الأوروبي في مصر. أهلا بحضرتك. أهلا بك. طبعا في البداية أستاذ محمد، يعني عايزة أعرف حضرتك عرفت إزاي بالمسابقة دي، وعرفت طبعا بأن الاتحاد الأوروبي هو اللي بينظمها، عرفت إزاي عن المسابقة دي واشتركت فيها إزاي؟ هو غالبا معظم المسابقات الفوتوغرافية في مصر أو بره مصر بيتم الإعلان عنها عن طريق الإنترنت. ويعني غالبا بيبقى في مواقع بتجمع مصورين في كل حته، فشهريا واسبوعيا بينزل. طبعا المسابقات كلها الشهريه بتنزل، فالمسابقه بحجم الاتحاد الاوروبي لها انتشار واسع ومشهوره طبعا في مصر. المسابقه دي بتكون للهواة فقط ولا للمحترفين هي في التصوير الفوتوغرافي؟ هي للهواة اللي هم لا يشمل دخلهم اي حاجه من التصوير الفوتوغرافي. اوكي، وحضرتك طبعا اشتركت فيها كهاوي ولا كمحترف؟ لا، كل مشتركين فيها هواة كهاوي. طيب ازاي الحقيقه قدمت للمشاركه في المسابقه دي؟ هو التقديم في للمشاركة عموما مفتوح لكل المصورين اللي حابين يشتركوا. بيبقى طبعا اللجنة المنظمة ليها او الجهة المنظمة ليها زيها زي اي مسابقة، بتبقى حاطة شروط ومعايير. ففي ضمن الشروط والمعايير انك لازم بنقدم طبعا عدد صور، 3 صور مثلا او حاجه بتشمل التيمه الرئيسيه بتاعت كل مسابقه. تمام. احنا معانا على البلازما الحقيقه الصوره اللي حضرتك فزت بيها، طبعا عايزه حضرتك تشرحها لي بالتفصيل وتشرحها للمشاهدين. هي الصوره اسمها الى الامام يا مصر. اوكي. يعني هي فيها رمزيه قوي. انا حبيت يعني ابعد بعيد خالص عن صور الثوره نفسها او المظاهرات في الشوارع او الحركه او العنف، وجسدت يمكن فكره انا كنت بحلم بيها من زمان. اول ما شفت الستيكر ده والليبل ده اللي هو عليه 25 يناير 25 يناير يعني حسيت ان هو في نوع من انواع السخريه حتى من النمر الجديده بتاعت العربيات. يعني اول ما جالي هديه حتى، فكرت ليه فكره اعملها ازاي. فكذا مره بفكر في افكار مختلفه الى ان جيت في دماغي فكره ان هي اجسدها ان مصر تكون العربيه القديمه ذات التاريخ الطويل القوي بالظبط. وطبعا النمره بتاعتها 25 يناير اللي هو عنوان والفانوس مكسر زي ما احنا شفنا الحقيقه على الشاشه. فهي الموضوع كله ان هي يعني انا بدي ايحاء بان مصر العربيه القديمه ممثله في العربيه القديمه، والشباب مصر بيبداوا يزقوها بيزقوا بعد استعاره مكنيه طبعا. بالظبط. هي فيها رمزيه اكتر منها فيها. تمام. ودي طبعا الصوره اللي حضرتك فزت بيها واخدت المركز الاول. شعورك ايه بقى لما اخدت المركز الاول وفزت بالجائزه كمركز اول، وطبعا من مصر؟ طبعا عايزه اسال حضرتك، هي بيكونوا كلهم مصريين ولا بيكون في اجانب؟ لا، المشاركين كلهم مصريين. لان هي المفوضيه الاوروبيه بمصر، يعني هي خاصه بمصر. شعورك ايه اول ما قالوا لك انت كسبت بالصوره دي وانت الكسبان النهارده وبالمركز الاول؟ كان شعورك ايه اول ما سمعت كده؟ هو شرف كبير لاي حد ان هو يشترك حتى في المسابقه ويختاروا له صور حتى لو ما فاز. بس يمكن المسابقه دي تاني مره اشترك في المسابقه الاتحاد الاوروبي. دي كانت النسخه الرابعه. بس يمكن انا كان عندي ايمان كبير قوي ان انا هكسب، لان انا بعتبر ان جزء كبير جدا من في كل جوانب الحياه طبعا بغض النظر عن التصوير، طالما ان هنعمل حاجه مؤمن بيها قوي هتتحقق. صح. او هتوصل لدرجه كبيره منها الصوره دي. حضرتك قدمت الصوره دي بس ولا قدمت عدد من الصور وهم اختاروا الصوره دي وقالوا ان هي دي اصلح صوره من لا، هو كل متسابق بيقدم 3 صور. 3 صور. اول صوره كانت حضرتك دي، وفي كذا صوره ثانيه. وفي كذا صور ثانيه بس هم ما اختاروهمش، اختاروا دي بس. اختاروا دي. هم غالبا بيختاروا لكل مصور. انا كنت بعت فكره الوحده الوطنيه بين المسلمين والمسيحيين برضو. وفكره ثالثه وفكره ثالثه برضو كانت عن ظهور الاحزاب السياسيه في مصر الجديده، يمكن من بعد الثوره وظهور التيار الاسلامي. وكانت الثالثه اللي هي صوره 25 يناير. تمام. عايزه اعرف من حضرتك عدد المشاركين في المسابقه دي كانوا قد ايه حضرتك تفتكر؟
هو المشاركين في المسابقه عدد ضخم جدا، لان هي تعتبر اهم جايزه في تصوير فوتوغرافي داخل مصر. فتقريبا كل مصورين مصر اللي هو بيشتركوا فيها طبعا. لكن النظام المسابقه ان هم بيختاروا في حدود ال 12 صوره بيحطوهم كضمن 12 شهر في الاجنده او المجله للعام الجديد للمفوضيه الاوروبيه. وده حاجه كويسه جدا. هم بيختاروا من كل الكم الكبير ده كله 12 متسابق، 12 صوره بيحطوهم بيعرضوهم تقريبا في نتيجه السنويه بتاعت كل سنه للاتحاد الاوروبي. وده شيء بيمثل انتشار كتير للصور يعني. كلمني بقى عن المسابقه اكتر، ونتكلم عن الجزء المهم ولجنه التحكيم. لجنه التحكيم بتكون مكونه من كام شخص بيحكموا على صوره من خلال عده مقاييس طبعا ومعايير عايزين برضو نعرفها منك. وهل لجنه التحكيم دي برضو بتكون كلها مصريين؟ هو في الغالب لجنه التحكيم طبعا يعني ما حدش من المتسابقين بيبقى عارفهم، يعني هم مش معروفين. ولكن لجنه التحكيم اللي كانت موجوده في الدورات اللي فاتت كلها معظمهم من الاجانب. يمكن 90% منهم من المصورين المحترفين الاجانب، ولكن جنسيات مختلفه في روسيا وفي اوروبا وفي طبعا في امريكا في الولايات المتحده. فهي بتبقى لجنه مكونه من مجموعه مميزه جدا من المصورين. والصوره اللي حضرتك فزت بيها برضو معانا على البلازما، واحنا حابين ان هي تبقى معانا على طول على البلازما عشان برضو الناس تبقى شايفاها. طيب على المستوى الشخصي بقى، يعني انا عايزه اعرف، هل انت كنت متواجد وبتصور دايما في جميع ميادين مصر اثناء الثوره؟ مش بس طبعا ميدان التحرير، في ميادين كتيره جدا موجوده حوالينا اثناء الثوره كان فيها طبعا زي ما بنشوف الثوره، مصر بتعيش حاله من الثوره. انت كنت على طول ماسك الكاميرا وبتصور وستاند باي كده زي ما بنقول، ان انت فعلا عايز تشترك وعندك ايمان زي ما انت قلت ان انت ممكن تنجح وممكن تقدم حاجه. بس هو غالبا بالنسبه لي انا التصوير مش لازم عشان يكون لي مسابقه او حاجه. هو انا دايما عاده بحب اصور في كل المناسبات، ولكن في ايام الثوره تحديدا كانت الايام صعبه جدا. يعني كان صعب ان حد يبقى ماشي بكاميرا كتير، خصوصا انا من الاقليم، انا من مدينه بورسعيد. فكان عندنا يمكن انا وتواجدي اثناء الثوره كان اكتر من التصوير. كنت انا بنزل بنعمل زي لجان شعبيه بندافع عن المنشآت الحيويه في بورسعيد. طبعا عندنا في مباني كتير اثريه وكذا، يعني كذا مكان تعرض للهجوم. فكنا اكتر تواجدي في الاوقات دي مش في التصوير بس، ولكن كلجان شعبيه يعني. فعشان كده انت اللجان الشعبيه دي اكيد برضو كنت بتصور. انا بالظبط، انا حاولت كمان انزل التحرير اثناء الثوره، ولكن طبعا الطرق كانت للقاهره طبعا كانت خطر جدا، وكان حتى ما كانش فيه مواصلات يعني. كان صعب ان حد يطلع بعربيته الخاصه. ده حقيقي. فيعني كان نفسي انزل التحرير اثناء ال 18 يوم بتوع الثوره، ولكن كان صعب جدا على اي حد ان هو من خارج القاهره يدخل. على المستوى الشخصي بقى، امتى اكتشفت في حضرتك الموهبه دي ان انت فعلا بتحب تصور، وان انت بتشترك في مسابقات، ومش بس بتشترك فيها ده انت كمان بتاخد المراكز الاولى في المسابقات دي؟ عرفت امتى وسن كام؟ وهل الاسره كان ليها دور في ان هي تنمي الموهبه دي ولا لا؟ هو يعني من وانا صغير حتى في البيت عندنا والدي على طول الكاميرات دي موجوده، بنصور بعض وبنروح نسافر رحلات كتير، بنسافر يعني والدك عنده نفس الهوايه؟ هو عنده فكره اقتناء الكاميرا ونصور كل الرحلات بتاعتنا والمناسبات خاصه بالبيت او بالعيله عموما. فكان تقريبا كل صور العيله كلها عندنا احنا في الاسره بتاعتنا. فالكاميرا مش غريبه عليا، من زمان على طول بصور. يمكن كمان ايام المدرسه الثانوي كنت على طول انا مصور المدرسه. في الكليه درست شويه تصوير، وبعدين تفرغت له تماما بعد الكليه. انا خريج سياحه وفنادق. بدأ الموضوع معايا شويه بشويه، بدأت اعلى في المستوى الفني، قرايه كتب، نزل مثلا الانترنت مفتوح لكل الناس، بتقدر تنزل دروس حتى وتتعلم. لكن فكره الاشتراك في المسابقات دي كانت مرحله متقدمه جدا. يمكن بعد ما كنت حاسس ان انا قادر ان في صور عندي ممكن ليها تاثير لما بفرجوا الناس حواليا بيأثر فيهم، فليه لا؟ لان احنا حسب معلوماتنا طبعا ان في مسابقه جديده هتكون في 2012 ان شاء الله، وهي اسمها المراه المصريه في عصر جديد.
هي المفوضيه هتشترك فيها الاوروبيه، ولا مش هتشترك فيها؟ هي المفوضيه الاوروبيه بتطلق فعلا النسخه الخامسه للمسابقه السنه دي، هي عن المراه بعد الثوره او في العهد الجديد. واشتراكك فيها هيكون بايه؟ ومحضر صور ولا مش محضر؟ وحتى هذه اللحظه لم اشارك يعني، لان هي التيمه جت اعلان ان المسابقه جه فجاه، لسه يعني بحضر الصور، بحاول ان انا اجهز صور تليق بالمسابقه. مش عشان بس اكسب يعني، حتى على الاقل ان انا اشارك مشاركه في حد ذاتها شيء كبير جدا. اكيد في المسابقه بحجم المفوضيه الاوروبيه. اكيد شعور يعني ما يتوصفش لما واحد مصري بيشرفنا طبعا من لجان تحكيم بيكون اجانب وبيشوفوا المصري هو المتفوق دايما. ده شرف لينا كلنا الحقيقه، انت بتشرفنا احنا طبعا، واكيد ده شرف ليك اكيد. يعني احنا يعني في النهايه بنشكرك جدا وبنقول لك ان شاء الله دايما تكسب ودايما تحصل على المراكز الاولى على جميع المستويات. شكرا. بنشكر حضرتك جدا استاذ محمد كمال محمد عبد الرحمن، الفائز بالجائزه الاولى في مسابقه مصر جديده للتصوير الفوتوغرافي اللي قام بيها طبعا بتنظيمها وفد الاتحاد الاوروبي بمصر. بشكر حضرتك جدا. شكرا. مشاهدينا بكده نكون انتهينا الحقيقه، خلصت حلقتنا معاكم على الهواء مباشره من هنا. بكره اسره جديده وحلقه جديده، واستنونا دايما مع زين.